السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كاملين تكونوا مزيانين وصحتكم مزيانه. مرحبا بكم في فيديو جديده. اليوم غادي نديكم خريجة معنا. كنتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم، اولا هذا ال vlog هذا كامل يعجبكم. وبغيت نوريكم اللبسه ديالي اللي غادي نخرج بها اليوم. لبست هاد la chemise هذه اللي كنت خديتها من قنيطره، كنت فيها هكا طويله، درت معاها صندال كحلة وهاد ال sac. ودابا خليكم مع الفيديو. ولكن لا الله يجزاك خير. المهم البنات، هنايا الله وصلنا سيدي موسى وجينا كلينا عند اسماك البنات. صراحة حنا شفنا la page ديالهم اولا شفنا صراحة الناس كيهضروا عليهم غير في تيك توك، وقلنا علاش نجربوهم. صراحة qualité prix top، داكشي عندهم زوين بزاف، الحوت عندهم نقي وجديد وطري. كنتمنى انكم حتى نتوما الا زرتوهم تخليو لي رايكم في التعاليق. ودابا كملوا معايا هذا ال vlog هذا، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. المهم البنات، دابا كملوا معايا ال vlog ديالي. ان شاء الله غادي شي نهار غادي ندير لكم واحد ال vlog اللي غادي يكون زوين بزاف. غادي ندير لكم فيه جولة معايا في مدينة الرباط ان شاء الله. غادي نديكم معايا بلايص زوينين في مدينة الرباط او العاصمة الرباط. وكنتمنى ان فيديوهاتي دائما يكونوا كيعجبوكم ان شاء الله يا ربي. وكملوا معايا هذا الفيديو هذا لاني عندي لكم جولة في اسواق السلام ديال الرباط اللي كانوا فيها صراحة منتوجات زوينين بزاف. كنتمنى انهم يعجبوكم، وكنتمنى ان الفيديو كذلك يكون نال الاعجاب ديالكم. دابا من بعد ما سالينا جينا هنايا لاسواق السلام ديال الرباط. خليكم معايا، انا غادي نشوف الا كانوا des promotions فيه زوينين غادي نصور لكم ان شاء الله، وخليكم معايا حتى تكملوا معايا هذا الفيديو هذا ان شاء الله. وهنا البنات خاصنا ضروري فاش نجيو ضروري خاصنا نشريو المافي حتى هي la litière ديالها والماكله ديالها. المهم البنات انا صراحة هنايا صورت لكم داكشي كامل اللي عجبني. هاد الطبيصلات هادو صراحة زوينين بزاف، فيهم هادو اللي ovales وفيهم هادو اللي في الجنب ديالهم طوال، دايرين 24 درهم. صراحة زوينين بزاف بزاف، انا عجبوني صراحة. قلت علاش لا لي ما نصور لكمش، وان شاء الله نحاول انني نبقى ندير لكم هكا فيديوهات يكونوا ديال هكا مهميزات ديال الماعن وداكشي. ان شاء الله نحاول انني نكثر لكم بزاف من هاد les vidéos هادو في هاد الفترة الجاية ان شاء الله. المهم هنا البنات كاينين حتى هاد الطباصل هادو اللي دايرين 18 درهم و95، صراحة زوينين بزاف، جو هكا الشكل ديالهم حتى هو زوين. صافي قلت علاش لا لي ما نصور لكم هكا غير شوية وقبلوا علينا، وان شاء الله البنات المرة الجاية نزيد نصور لكم اكثر. المهم البنات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، او هذا هو ال vlog ديال اليوم. كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم، واخا ما صورت لكمش les détails des détails، mais قلت نصور غير شي حاجات هكا بساط. ان شاء الله باقي غنحط لكم فيديوهات اخرين وغادي نصور لكم ان شاء الله، غيكونوا فيه حاجات زوينين. وهاد الخريجه هادي ضروري باش تكون خرجه زوينة عندنا حنا هكا، ضروري خاصنا نكملوها بالبحر ونشوفوا هكا الغروب ديال الشمس. صراحة كان جو زوين بزاف. هاد الخرجه هادي كنا حنا درناها نهار الحد، واليوم هاد الفيديو هذا ان شاء الله غادي تشوفوه نهار الثلاث. قلت صافي ندير ليه المونتاج ان شاء الله ونحطو لكم. كنتمنى ان هاد الفيديو هذا يكون الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم تكونوا كتستمتعوا بالفيديوهات ديالي. وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات قرابين ان شاء الله، اللي نحاول نشارك معكم فيهم وصفات وروتينات ان شاء الله يا ربي. وبالنسبة للبنات اللي ما داخلينش عندي الانستغرام، انا غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي، كنتمنى تدخلوا عندي ومرحبا بكم، وشكرا لكم على المشاهدة.